Salam alaikum shabab, allez chauffer le troisième exercice. Alors, comme vous pouvez voir, sur le circuit suivant, donc fait deux résistors, voilà, une seule bobine parfaite, un seul condensateur parfait ou une source de tension. Alors, la première question pour T inférieur strictement 0, elle est pour les instants négatifs. Le condensateur est déchargé. Donc المكتف غير مشحون بالنسبة للحظات السالبة. On a طو دونك عطاونا واحد المعطى طو est égal à L sur R est égal à R fois C. Alors à l'instant T est égal à 0 يعني في اللحظة البدئية on fait un cas établir I de T pour les instants positifs. Donc عطينا la fonction I de T بالنسبة للحظات الموجبة. Alors I كما كتشوفوا هو le courant traversant la bobine. Voilà, parfait. Alors, بالنسبة حنا باش نلقاو I de T خصنا نعطيو l'équation différentielle ومن بعد نديرو لها la résolution، نديرو لها الحل. Alors, هنايا نحاولو نلقاو المعادلة التفاضلية. On fait un cas à T est égal 0. Alors, بالنسبة l'équation différentielle, donc نجيو نسميو هاد le courant هذا voilà I1 وهاد le courant I2. Voilà, donc I2 traversant le condensateur, I1 traversant voilà la résistance R. Alors, نشوفو في هاد لامايل، نخدمو في هاد لامايل E est égal donc la loi des mailles نديرها مباشرة. Donc E est égal à la tension plus à la tension. Donc la tension هذا هو L dI sur dt plus R I1. Donc خصنا نبقاو نإليمينيو لي فاريابل يبقى غير لا فاريابل I غير المتغير I عاد نلقاو المعادلة التفاضل. دونك هنا مزيان إلا هاد I1 ماشي مخصوش يبقى. I1 مشى نعوضو لا لوا ديالو هنايا هو I plus I2. Donc L dI sur dt plus ونشرو صافي نديفلوبيو من نعوضو I1 I plus I2 نشرو R. دونك تعطينا R I plus R I2. مزيان. من بعد غادي نجيو لهاد لا مايل ونديرو لا لوا دي مايل هنايا. دونك هاد لا طونسيون هذا هو L dI على dt. هاد لا طونسيون اش كيساوي؟ هاد UC plus R UC plus R I2. Donc R I2 هو L dI على dt moins UC. نعوضو من هنا. Donc E est égal à L dI على dt plus RI plus L dI على dt moins UC. مزيان. Donc L dI على dt plus L dI على dt هي زوج L voilà 2L dI على dt plus RI moins UC. Voilà, حنا غاديين. Donc constante la variable donc مشكل في هاد UC هادي. Donc UC منين غادي نجيبو UC؟ حنايا واش عندنا؟ عندنا هنايا هاد I2 فوالا عندنا I2 est égal à C دي UC على dt. وخصنا نديريفيو باش نلقاو دي UC على dt نعوضوها ب I2 على C. و I2 منين غادي نجيبوها I2؟ دونك نديريفيو ونشوفو منين غادي نجيبوها. ياك شوفو معايا مزيان هنايا لا ديريفي ديال هادي زيرو. دونك لا ديريفي ديال هادي زوج L dI sur dt au carré plus R dI على dt moins dUC على dt و لا ديريفي ديال constante est égal à 0. Bien. Voilà, donc dérivée la dérivée seconde, la dérivée première est égale à 0. Donc, من غادي نعوضو dUC على dt باش غادي نعوضوها مباشرة هنايا هي I2 على C. Très bien. Alors, نمشيو هنايا شوف معايا مزيان نمشيو لهاد لا لوا ديالنا I1 est égal I plus I2
مزيان. الوغ شوف هنايا غادي نضربو هنايا ار فوالا ياك، ونضربو ار ونضربو في ار مزيان. الوغ وهاد ار اي دو شوف هنايا معايا مزيان، ار اي دو هي ال دي على دي تي فوالا موان يو سي. ولا نخليو هادي اطون اي دو نجيبو ار اي دو من هادي، ار اي دو هي ال دي على دي تي موان يو سي. فوالا هاي صافي. دونك حيت هنايا هاد لي زيكواسيون هادو اللي دو زامروط مكانش شي طريقه، دونك خصنا نبقاو نقلبو حتى نإليمينيو اي دو. الوغ كي غادي نديرو نإليمينيو اي دو علاش ضربت في ار، دونك هنايا هاد لا طونسيون ار اي دو ها هو، دونك ار اي دو هو ار اي ان، هاد لا طونسيون ار اي ان هو او موان ال دي على دي تي، او موان ال دي على دي تي موان هاد لا طونسيون اللي هو ار اي. مزيان. حنايا دابا لقينا اي دو فوالا اون فونكسيون دو اي اي مزيان صافي. دابا غادي نجيو نعوضوها هنايا اون إليمينيو اي دو. دونك نعاود درنا لا لوا ديال اي ان تيكال اي بلس اي دو، درت هنا في ار في ار في ار باش نلقاو هاد لا طونسيون هذا. دونك حنايا بغينا هادي ار اي دو هي ار اي ان موان ار اي، ار اي ان هاد لا طونسيون هو او فوالا درناها قبيله هنايا ار اي ان ها هو ار ان هو او موان ال دي على دي تي موان ار اي. دابا غادي نمشيو حنا هنا عندنا اي دو فوالا ونضربوها في موان نقسموها على سي. عرفتي غادي نلقاو دو ال تي كاري دو اي سور تي تي كاري بلس ار تي اي سور تي تي موان. دونك لاحظ معايا موان هادشي هادي اي دو نقسمو هنا على ار هنا على ار وتمشي هادي. دونك هادي هي اي دو نضربوها في موان نقسمو على سي، دونك او على ار سي بلس ال على ار سي دي على دي تي فوالا بلس اي على سي دونك إتيكالا زيرو. الوغ مزيان شوف معايا هنايا دونك هنايا غادي نحاولو نضربو في السي. علاش نضربو في السي؟ باش تبان هنا ال على ار صافي فوالا ال على ار طو، وهنايا تبان ار في السي اللي هي طو. دونك غادي نضربو كلشي في السي. شنو غادي نلقاو؟ زوج ال سي تي كاري دو اي سور تي تي كاري بلس ار. شوف انا غادي فاكتوريزيو هادي ار سي بلس سي مع سي تمشي تبقى ال على ار كلشي هادشي دي اي على دي تي صافي بلس اي. دونك كلشي ضربنا في السي، هاد السي غادي تمشي ايتيكال هاد السي غادي تمشي او ناقص او على ار تمشي من جهه اخرى تولي او على ار. طيب الوغ لاحظ معايا هنايا هادي طو وهادي طو، دونك هادشي كامل هو دو طو. ال سي الا لاحظت معايا عطينيكم طو كتساوي ار سي كتساوي ال على ار. الا درت هادي في هادي دونك ار سي فوا ال سور ار غادي تسامبليفي ب ار غادي تبقى لك ال سي، وهادي هي طو وهادي هي طو دونك طو او كار ال سي هي طو او كار. دونك هادي كامله هي طو او كار. وكنلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر اون اي فوالا ان كوفيسيون فوالا كونستون. نجيو نكتبوها هنايا فوالا. دونك بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسيال بحال هاد الطريقه هادي تقدروا تلقاو شي طريقه اخرى باش تلقاوها. دونك فوالا نبقاو إليمينيو حتى نلقاو ليكواسيون صافي. الوغ هنايا عندنا زوج طو او كاري
d carré de I sur dt carré plus زوج طو di sur dt voilà donc on a طو زائد طو هي زوج طو plus I est égal à E sur R. وديما نفيريفي بلي فوالا بلي ديمونسيون ولا بلي زونيتي. الوغ شوف معايا مزيان الفولت على الأوم دونك أمبير دونك هذا كامل كورون أمبير كيساوي خص يكون يساوي الأمبير ها هو الأمبير بلوس سكوند مع سكوند يمشي أمبير بلوس سكوند كاري مع سكوند كاري تمشي تبقى الأمبير. أتونسيون هادي لا فارياسيون دو فوا لا فارياسيون ديال الكورون و لا فارياسيون دونك هذا الأمبير ماشي أمبير أمبير هكدا دونك هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا. طيب l'équation différentielle du deuxième ordre, voilà, avec le second membre différent de 0. مزيان. alors قبل ما نمشيو لاحظ معايا ديما بالنسبه لي كونديسيون انيسيال دابا على حسب التمارين. في هاد التمارين اغلبيه دابا في التمارين ولا في الامتحانات كيكون عليهم سؤال بوحدو دوني لي كونديسيون انيسيال ديال لو كورون ديال لا ديريفي ديال لو كورون. دابا هنا ما عطاوناش غادي نحاولوا حنا نمشيو نقلبوا على les conditions initiales. Ou dima les équations du deuxième ordre, on a deux conditions. Condition 1, voilà, ما كيكفيش. بالنسبة les équations du premier ordre, condition 1, voilà, كيكفي باش تخرج ديك الثابتة K ولا C كما شفنا في l'exercice الأول ولا الزوج. ولكن في deuxième ordre خصنا deux conditions. دابا هنا عندنا I في T est égal à 0. Donc هنايا les conditions ديالنا I à t est égal à 0 est égal à 0. Donc, parce que la bobine n'est parcourue par aucun courant à t est égal à 0. لا يجتاز في الوشيعة أي تيار في t كتساوي 0. بعد خاص ما كيقولوهاش. دونك ملي ما كيقولوهالناش خصنا نديروها لراسنا. صحيح؟ فوالا. يعني الوشيعة ما فيهاش طاقة مغناطيسية بديهية. دونك هذا لا كونديسيون الأول. الوغ خصنا نقلبو على لا كونديسيون الثانية دي على دي تي في تي إت إيكال أ زيرو. الوغ كنمشيو هادوك لي غولاسيون لي كنا كنديروهم باش لقينا هادي صافي. دونك نبديو ب إي أن إت إيكال إي بلوس إي دو. دونك إي أن زيرو إي زيرو يعني إي أن في تي كتساوي صفر إي في تي كتساوي صفر. مزيان لاحظ معايا هاد إي هو 0 يعني I1 0 est égal à I2 0. Le courant initial هنايا هو le courant initial هنايا. هادشي ما عادش عطينا هادي. نمشيو نديرو لا لوا دي ماي هنايا E est égal R I1 0 plus L dI sur dt 0. باش مباشرة دونك لا لوا دي ماي هنايا ولا لا لوا d'addition. Donc L دي على dt زائد RI ونجيو نديرو هنايا 0 وهنايا 0. الوغ هاد RI1 0 هو I2 0. دونك ها هي RI2 0 بلس L I sur dt 0. علاش درنا هكا؟ باش هاد لا طونسيون انيسيال نجبو من هاد لا مايل هادي. هاد لا طونسيون انيسيال نمشيو لهاد لا مايل هادي. دونك L دي sur dt كتساوي اش؟ هاد لا طونسيون قلنا كيساوي اي سي بلس ار اي 2. لا طونسيون كيساوي لا طونسيون كيساوي دونك هنايا في الزيرو اي سي زيرو فوالا اي 2 زيرو. اي سي في الزيرو قالك لو كوندونساتور اي ديشارجي بور تي نيجاتيف وقلنا اي سي كونتيني يعني لا بالنسبه للحظات السالبه لا بالنسبه في اللحظات تي كتساوي صفر. دونك المكتب غير مشحون بدئيا هذه كتمشي يعني ار اي 2 هي ال دي على دي تي. نجيو نعوضوها هنايا ار اي 2 0 ار اي 2 0 هي هذه ال دي على دي تي. دونك هذه زائد هذه هي زوج صافي من هذه. فوالا دونك او ايت ايكال زوج ال دي على دي تي 0. وبالتالي هذه شحال كتساوي؟ هي او على جوج ال. Voilà, E à la juge. Très bien. Donc, un exercice,
les exemples, voilà. Donc, الأغلبية ديال les exemples كيقول لك donc les conditions بحال دابا هاد الشيء هذا اللي درنا كيكون عليه كيستيون فوالا بوحدو صافي. حنا دابا هذا التمرين جمعنا ليكواسيون ديفيرونسيال وجمعنا لي كونديسيون انيسيال وغادي نجمعوا لا سوليسيون في كيستيون واحد صافي. بالنسبه لي زيكزامان في لي زيكزامان ما كيكونش هادشي، كل واحد كيكون في فوالا في كيستيون. نمشيو نديرو دابا لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردre à coefficient constant avec le second membre différent de 0. Alors نمشيو نديرو la solution homogène. Alors بالنسبه لا solution homogène قلنا كنشدو ليكواسيون ونعوضو داك لو second membre بزيرو. Donc 2 tau au carré t carré de i sur tt carré plus 2 tau ti sur tt plus i est égal à 0. ومن بعد نمشيو نديرو ليكواسيون كاركتيرستيك المعادله المميزه. Donc l'équation caractéristique donc زوج طو او كاري في ار او كاري اللي عقلتو معايا فوالا كنت كديروها في البكالوريا ار او كاري بليس زوج طو ار بليس ان فوالا ان انتيغال زيرو. غنمشيو نديرو لو ديسكريمينون فوالا دلتا اللي هو بي او كاري موان 4 اس سي بي كاري موان 4 اس سي. دونك بي كاري هي 4 طو او كاري موان 4 ا في سي ها ا ها سي صافي. دونك 4 في 2 هي 8 و 8 طو او كاري. دونك 4 طو كاري موان 8 كاري هي ناقص 4 طو او كاري. دونك لو دلتا نيجاتيف. دونك الحلول غادي يكونوا عقديين صافي. R1 و R2 غادي ينتميو للسي مجموعة الأعداد العقدية. أنا بالنسبة للجذر دونك دلتا سالب حيت هادي موجبة أو كاري دونك ناقص دلتا هاد الناقص نجيبوه هنايا ونديرو لا راسين كاري تعطينا زوج طو فوالا 4 طو كاري فوالا موان. Alors بالنسبة لي سوليسيون R 1,2 alors moins P plus ou moins voilà j'ai de moins delta على زوج A moins P donc moins زوج طو plus ou moins I voilà هادشي على زوج A زوج 4 طو au carré. Alors donc on a les simplifier R 1,2 est égal donc moins 1 sur 2 taux plus ou moins I نمشي هنايا 1 sur 2 taux. دونك بحال إلا بغيتو تقولو هادي ألفا وهادي بيتا هادي بيتا وهادي ألفا. دونك لا بارتي ريال لا بارتي إيماجينير الجزء الحقيقي والجزء التخيلي مزيان. الوغ هادشي ماعادش نحتاجوه. دونك بالنسبة لي زيكواسيون خصنا نكونو حافظين الحلول ملي كيكون دلتا موجب ملي كيكون دلتا سالب ملي كيكون دلتا ونعطيو مباشرة. دونك اي راك يرد معايا البال هذا اي اش دو تي صافي لا سوليسيون هوموجين هي اكسبونونسيال فوالا. دونك هاد وهنا عندنا واحد الموان نسيناها هنايا صافي. بون دونك كنديرو اكسبونونسيال الفا في لا فاريابل. دونك الفا هي موان 1 sur 2 طون لا فاريابل ديالنا هو لو طون صافي هو تي donc moins t sur 2 طون facteur de a cosinus voilà هادشي في t donc t على زوج طو plus b sinus t على زوج طو. donc هذا بالنسبة لا solution voilà homogène. alors نمشيو لا solution particulière. solution particulière أنا عندنا لو second membre constant غادي نوضعو اي بي كيساوي واحد لا كونستانت ونمشيو نعوضو هنايا لا ديريف ديال كونستانت زيرو تبقى لك اي بي كيساوي او على ار. هذيك لا كونستانت كتحددها كتلقاها هي او على ار. عندك هادي وعندك هادي صافي مزيان. الوغ نمشيو
نكتبو هاد لا سوليسيون هنايا. دونك اي دو تي لا سوليسيون جلوبال هي هادي بلس هادي. دونك او sur R plus exponentielle moins t sur 2 taux, facteur de A cos t على زوج taux plus b sinus t على زوج taux. دونك دابا إلا لاحظت في لا سوليسيون كاين دو كونستانت انكوني، جوج ديال الثوابت مجهولين. دونك هذا علاش قلنا في ليكواسيون دوزيام اوردر خصنا دو كونديسيون انيسيال. دونك هذا غادي يعطينا واحد لا كونستانت وهاد لا كونديسيون غادي يعطينا واحد لا كونستانت. يلا نمشيو نخدمو لا كونديسيون انيسيال الاول ديال الكورون. يلا اي في تي تيغال زيرو، اي t est égal à 0. Donc E sur R plus exponentielle 0,1 تبقى لك A plus A. Donc cosinus 0 cosinus 0 1 و sinus 0 0.